السلام عليكم، فيديو جديد. بهالفيديو راح نعمل انبوكسنج ومراجعة على كيبورد الزويا JMK 104. عندنا هون الكتالوج، كيكاب سويتش بولر، وعندنا هون سلك تايب سي وتايب A. لو بتلاحظوا انه هالكيبورد مختلف عن الكيبوردات بشكل عام، لانه جاي بدون كيكابس او سويتشات، لانه هذا الكيبورد اسمه بيربون كت كيبورد. بعطيك الخيار انك انت تشتري السويتشات والكيكابس اللي بتناسبك وتركبها. زي ما انتم شايفين هذا الكيبورد بيجي بحجم 100% في سايز، يعني النمباد عندك كاملة مفصولة عن الاسهم ومفصولة عن الاحرف. من المواصفات هذا الكيبورد انه بيجي فول هوت سوابل، فول RGB، وبتقدر تبدل السويتشات باي نوع بدك اياه، سواء 3 بن او 5 بن. الكيبورد بنشبك بوايرلس او بلوتوث او سلك، تقدر تحول بين نظام ماك او ويندوز عن طريق السويتش هذا. عندنا هون عجل للتحكم بالصوت، وشاشة بتعرض الوقت، نسبة الشحن، وضع التشغيل، وبتقدر تحط عليها صور متحرك. من وراء عندنا مطاطات لمنع الانزلاق، وعندنا هون الفليب فيتس عشان نغير زاوية ارتفاع الكيبورد، وعندنا الدنجل اللي عشان نشبك الكيبورد بالوايرلس. السوفت وير الخاص بهذا الكيبورد هو فيا، وهذا السوفت وير بسمح لك انك تعمل اعادة برمجة للكيبورد وتخصيصه بالضبط حسب البرامج اللي انت بتشتغل عليها. الاستابلايزرز معمول لها لوب او تزييت، وفيش فيها اي اهتزاز او وبل، كثير ثابتة. الاستابلايزرز بتيجي بليت ماونتد، يعني مثبتة على الصفيحة نفسها، بس الكيبورد بيدعم PCB ماونت ستابلايزرز. على سيرة الصفيحة معمولة من بوليكربونات، عشان الكيبورد اصلا بيجي كاسكت ماونتد. طبقات الكيبورد الداخلية كالتالي: طبقة سيليكون سميكة، طبقة فوم للكيس، طبقة بورون فوم للبليت، طبقة IXPE فوم للPCB، طبقة بلاستيك شيت للPCB. عشان نبدل بين وضعيات الإضاءة FN \، عشان نبدل لون الإضاءة نضغط FN مع واحد من الأسهم يمين أو يسار. عشان نبدل بين الصور المتحركة اللي حاطينها نضغط FN وإنتر. راح نعمل بيلد. راح نستخدم سويتشات KTT كانج وايت معمول لها لوب، وراح نستخدم هالكي كابس سايد برينتد OEM بروفايل أحمر مدرج. في الخلاصة JMK 104 كيبورد ممتاز بسبب الخصائص والمواصفات اللي بقدم لك إياها. فهو وايرلس، بلوتوث، سلك، فيه شاشة مفيدة، عجل للتحكم بالصوت، فيه مقابس لتبديل السويتشات، وإضاءة RGB بالكامل. وكمان أهم إشي إنه بدعم سوفت وير فيا، اللي هو من أفضل السوفت ويرز الخاصة بإعادة تخصيص زرار الكيبورد. اكتبوا لي بالتعليقات وشاركونا آراءكم بخصوص هل انتم من محبين الكيبوردات اللي فول سايز بحجم الكامل، ولا ما بتحتاجوهاش وبتفضلوا الأحجام الثانية.